السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بأحوال جيدة. الوغ في هذا الفيديو غيكون تتمة ديال الوصفة ديالنا ديال كاطو بلا موس وشوكولا اللي غادي نحضروا فيها لو كلاصاج ديالنا وتشوفوا الشكل النهائي ديال لو كاطو اللي حضرنا. فوالا نبداو بالمقادير على بركة الله. الوغ هادو المقادير اللي غنقول لكم ديال لو كلاصاج. عندنا هنا 3 الاوراق من الجيلاتين، عندنا 60 غرام من بودرة الكاكاو، نص كاس من الماء، كاس من الكريمه، نفس الكريمه اللي خدمت بها في لاموس يعني هولالا كاس، وعندنا كاس ما عمرش ديال سنيده. انا حاولت نعطيكم العبارات بالكاس هكا اللي ما عندوش الميزان يعرف القياسات بالكاس. وعندي هنايا معلقه كبيره ديال ناباج. فوالا الوغ نبداو على بركه الله. كنجيبوا اون كاسرول اللي كنحطوا فيها الماء، الكريمه، يعني كلشي في مره واحده، والسكر سنيده. كنوضعوهم على النار حتى كيبدا كيسخن. من بعد كنضيفوا الكاكاو ديالنا وحنا كنحركو بالفوي. الوغ قبل ما غادي نحط الكاسرول ديالي في النار غادي نشد هذوك 3 الوراق ديال الجيلاتين اللي هما 9 ديال الغرام، كنديرهم في الماء باش يرطبوا. منين كتوضعوا لا كاسرول ديالكم في البوطه كتسخن، كتسناو غير على السكر ولا كريم حتى كتذوب. من بعد كتضيفوا الكاكاو ديالكم وانتوما كتخلطوا. اون فوا كيبان لكم ان الكاكاو اندمج في الكاسرول، يعني صافي خدا زعما ولا مزيان في الكاسرول، كتزولوا الكاسرول ومن بعد غادي نضيفوا ناباج و اوراق الجيلاتين. ها نتوما كيف كتلاحظوا من بعد ما داب ليا السكر مع الكريمه والماء، هنا كنجيب له الكاكاو ديالي كنضيفو و او ميم طون كنخلط مزيان وكنرجعو على النار حتى كتولي هذوك الفقاعات من الفوق. علاش كنزولو يعني ميم با 2 حتى 3 ديال الدقائق وكنزولو. هنا بعد ما داب ليا الكاكاو مع الخليط ديالنا فوق النار كنزولو من النار، كنضيفوا له هذيك المعلقه ديال ناباج، معلقه كبيره، وكنخلطوا. فوالا وصدقوني هاد الكلاصاج هذا ناجح 100%. اي وحده غادي تجربوا غادي تولي تستعملوا غير هو. وهنا كناخذ عفوا هادوك الوريقات ديال الجيلاتين بعد ما دابوا لينا كنعصروهم مزيان من الماء وكنضيفوهم على الخليط ديالنا. فوالا وميمكن كنخلطو باش كيذوب. نتمنى يكون الشرح ديالي مفهوم وتجربوا فريمون هذا الكلاصاج لانه سهل وناجح 100%. يعني اي واحد جربه لاول مره غيصدق معاه. من بعد هنا ملي كنحس بالناباج و الجيلاتين ديالي داب مع الكلاصاج ديالنا، كنجيب واحد الاناء وكندير فيه الصفايه وكنحاول نصب الخليط كامل ديال الناباج ديالنا. فوالا هنا كديروا هاد المرحله علاش؟ باش ما كيبقاوش هادوك الحبيبات، يعني كتحيدوا اي شكل. بعد ما صفيت الكلاصاج ديالي كنجيب واحد الفيلم اليمونتير وكنحاول نغطي به، ولكن ما كتغطيوش من الفوق، يعني خاص البابي يلصق ديريكتومون على لو كلاصاج باش ما تكونش لكم هذيك القشره من الفوق منين تبغيو منين يبرد عفوا. فوالا على هاد الطريقه وكنخليوه يبرد على جنب. ودابا غادي ندوزو للتزيين، مرحله التزيين. غنوريكم عندي واحد الفكره اللي بغى زعما يزين بها، فكره اللي بسيطه جدا واي واحد ولا اي وحده تقدر تديرها. الوغ هنا الا لاحظتوا خديت واحد شويه ديال الشوكولا نوار، شوكولا عادي سوا كالا ولا اقبال يعني العادي اللي دوبتو في ان بان ماغي.
وخديت هنايا ان بابي كويسون. الوغ غادي تشدوا هذاك لو بابي كويسون، غتجمعوه على هاد الطريقه فوالا، وكتعاودوا تسيطوه فوالا. كتاخدوا ضروري شي حاجه اللي تديروها من تحت، كتشدوا هذاك الشوكولا وكتصبوه على لو بابي كويسون. ماشي ضروري ان يكون لو شوكولا غيش ولا هادي، غير شوكولا العاديه لانه فقط غير للتزيين فوالا. وكتحاولوا تبسطوا على لو بابي كويسون، وكتدخلوه المجمد لمده ديال 5 حتى 7 ديال الدقائق لما جمد. هو راه دغيا تيجمد. وندوزو باش نوريكم الطريقه النهائيه ديال هاد الشوكولا. هنا بعد ما جبت لو شوكولا ديالي من المجمد كنزولو على هاد الطريقه. حنا عندنا الغرض هاد لو كوتي هذا اللي كمشناه. الوغ كضرب واحد الضربه هكا وكتقطع لي مورسو اللي بغيتي فوالا. من بعد هنا غادي نجيب لو ساتيون وغادي نبدا نلمع به لو شوكولا ديالي. كتقدروا ديروا اي ساتيون عندكم، يعني اي لون متوفر، هذا فقط غير باش نزينو. هنا بعد ما ساليت لو شوكولا ديالي من التلميع ديالو، كيف قلت لكم تقدروا تلمعوا باي لون عندكم. جبت هنايا لو غاطو ديالي بعد ما برد ليا مزيان، غادي نحاول انني نزولو من الاطار. الوغ باش تجيكم العمليه سهله، سواء غديروا شي زيف اللي يكون شويه سخون من هنا من الجناب وغتبقاو دوزو ابري غادي تحلو، غيجيكم سهل في زعما يمكن لكم تحيدوه زعما بسهوله. هنا بعد ما ديموليت لو غاطو ديالي كيف كتلاحظوا انا جبت واحد لو بلاطو ودرت سلافه اللي قلبتها وحطيت عليها الغاطو ديالي. هنا غادي نجيب الكلاصاج ديالنا وغادي نصبو على لو غاطو. نتمنى فريمون انكم تجربوا هذا الغاطو، كيجي لذيذ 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 بزاف، ومقادير اللي زوينه، وحتى لو كلاصاج كيجي لامع، يعني كلاصاج اللي بمقادير بسيطه وكيجي زوين. نتمنى يكون واضح في الصوره. هنا بعد ما درت الكاطو ديالي عفوا لو كلاصاج، حاولت انني نزينو بشويه ديال الفريتين من الجناب. تقدروا تزينوه بلوز كونكاسي ولا لوز افيلي اللي غادي تحمروهم، اي حاجه متوفره عندكم، وممكن انكم تخليوه هكاك. من بعد جبت شويه ديال شوكولا بلون اللي دوبتها في ان بان ماري، ودرتها في ان بوش جوطابل، وهي اللي غادي نبدا بها التزيين. كيف كنقول دائما كيبقى اختياري، انا فقط كنعطيكم افكار وانتم كديروا داكشي على حسب المستطاع ديالكم. فوالا غندير هاد المرحله، ومن بعد غناخد هذاك لو شوكولا وغنبدا نحاول نوقفوه هنايا. لو غاطو ديالنا باقي شويه مجمد، وكنحاول انني نوريك هنا وكنكمل على هاد الطريقه. الكاطو ديالنا باقي بارد، داكشي علاش ما كيبغيش يوقف ليا الشوكولا. فوالا نكمل على هاد الطريقه ونوريكم الشكل النهائي ديال لو كاطو ديالنا. الوغ كان هذا هو الشكل النهائي ديال لو كاطو ديالنا. نتمنى يكون نال اعجابكم وتكون الوصفه نالت اعجابكم وتحاولوا انكم تقدموها. الوغ كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم، وكنتمنى اللي باقي ما اشتركش في القناه يشترك، وما تنساوش تضغطوا على زر لايك وابوني. نتمنى كيف قلت لكم هذه الوصفه تكون نالت اعجابكم. خليتكم على خير والى فيديو قادم ان شاء الله. الى اللقاء.